الندم على الامومه، لان الامومة ماشي شعور متجذر في الجينات عند المراه، وان معظم نساء العالم ان لم نقل كلهن غير صالحات للامومه، فقط الظروف الاجتماعية والاسرية هي اللي كتخليهم كيرضخوا لهاد الرغبة. هذا كتاب ديال الفرنسية ستيفاني توما المعنوان ب Le mal des mères. كتقول فيه بشهادة نساء كثيرات في العالم ان اللي كيخلي الروابط قوية والاحاسيس مثاليه بين الام والابناء ديالها ماشي هو le fait انها هي الام، وانما هما الصداقات اللي كتولد à travers le temps مع الابناء او مواقف كيعيشوها مع الابناء.